عندي واحد الرسالة الى جمهور فريق الجيش الملكي. نهار 24 في هذا الشهر هذا، يعني من دابا واحد 5 ايام، كاينه مقابله كره القدم بين فريق الجيش الملكي وشبيبه القبائل في الجزائر، وكاين جمهور ديال فريق الجيش الملكي اللي غادي يمشي مع الفريق ديالو لتشجيعه في الجزائر. الله يخليكم، حتى واحد ما يمشي، راه غادي يكونوا اعتقالات تما، وغادي لما سيعتقلون غادي السلطات الجزائرية ستفاوض المغرب، غتطلقوا لنا المشجعين الجزائريين اللي عندكم، غادي نطلقوا ديال الجيش الملكي. راكم ستضعون الدبلوماسية المغربية في مأزق، في مأزق. في بلادنا راه كاين القانون وكاين بعدا ومحامون وجرأة وجمعيات، كلشي كيدوي. في الجزائر هادشي كله ما كاينش. كتعرفوا الصحفي الفرنسي اللي ضربوه ب10 سنين، كتعرفوا عدد هما فيما كانت شي حاجة اللي فيها التفاوض ولا اللي فيها الضغط على شي دولة الا واعتقلوا المواطنين ديالها. في هذه الظرفية بالضبط، الله يرحم لكم الوالدين يا جمهور فريق الجيش الملكي، ما تمشيوش مع الفريق ديالكم الجزائر، ناصروه، شجعوه، والدعوات شجعوه وانتم امام التلفاز تفرجوا في المقابلة لا خير.